هذه شنو هاي هسه المكان هذا؟ هذا منتزه، بس منتزه مهمل، ماكو رقابه عليه، ماكو ادامه عليه، الا كان يستغلوا كلة النظافة، ماكو، ما حد هامليه كلته. شوف الاوساخ والبطالة مال الماي، يعني ماكو، لو اكو رقابه لو اكو متابعه ما يصير هذا الشيء يعني. هذا لازم يستغلوه، يسووه فد حديقة حلوة. هم على اساس يسووا هاي منتزه، يسووا ديش منتزه، شو للاطفال، شو راحوا بس جاوا شافوا صوروا هاي ومشوا. منظمات هاي. هاي الاجهزة صارت قديمة هاي. هاي الاجهزة كلها فاشلة وعاد تتصوب يوميا، طفل واقع مصوب براسه برجليه واقع، هي وقت صارت حادثه؟ ذاك العيد. إيه صار. يا اخويا عاد احنا نريد العاب جديدة. ايه نريد العاب جديدة، تطورات جديدة، يعني شوية دعم للمواطن، الحكومة لازم تدعمهم، تجي هنا تتابعهم، ايش تحتاجون ما تحتاجون. صار عندك حادث شيء؟ والله قبل عيدين ثلاثة والله سفينة همينه وقعت. وقعت؟ ايه وقعت بالاطفال، الحمد لله الله يعني سترنا الحمد لله. اي اي والله. يعني حداد جت لحمة الماء واقع. المفروض انه هذا المكان يعني تهتم بجهات المعنية حتى يصير نموذج. بلى والله، بلى شيء اكيد يعني لازم. هاي الالعاب الجديدة هسه حاليا. اي نعم، هسه عندنا منتزه سواه على الشارع هنا ما شاء الله ايش قد حلو. يا ام سعيدة. كل عام وانت بخير. عافية، انت بيا صف؟ ثاني. بالثاني، زين، احكي لي سويتي ثاني يوم العيد. شوية لعبت ويا صديقاتي. ايه لعبت، زين اخذتي عيدانيه؟ ايه. ايش قد اخذتي؟ تقريبا 35,000. ايش قد؟ 5 واعطوني اهلي 3,000. يعني 8,000. ايه زين، بعدين فلوس بالجنطه لو خلصتيهم؟ لا ظل بس عندي 500 وبالبيت خليت الخمسة. عافية، هاي على باكر هاي تصرفيها؟ لا. شلون؟ خليها صمدها. بس احنا وين احنا؟ بالشيخ الخضراء. الشيخ الخضراء، زين انتم محتاجين العاب كثيرة؟ اي والله. حتى تلعبون؟ زين هاي قليل الالعاب؟ اي والله، اكثر شيء انا قاعد العب بيه هذا كنا 12. شنو؟ هذاك 12 اكثر شيء قاعد العب بيه. لا والله. والله. هسه انت ايش قلت والدتك من قعدت الصبح؟ كل عام وانت بخير. ايه. قلت لها كل عام وانت بخير بوستو ايش؟ طلعت من الباب، تعال تعال ها شالت 5000 بشيك. عافية والله انت ولد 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 انت. هذول يفتحون يومية لو بس بالعيد؟ لا بس بالعيد. بس بالعيد. حلوة ملاعبهم لو مدينة العاب احسن؟ لا مدينة العاب وينه؟ زين شنو قصة شنو هذا وادي شنو هذا؟ هذا وادي. ايش بيه هذا الوادي؟ بيه شو اسمه هاي؟ بيه وسخ؟ ايه. زين انت اخذت عيدانيه؟ ايه. ايش قد اخذت عيدانيه؟ اخذت 25. 25؟ ايه. ايه انت انا وانت بالنص. ايه. زين يعني 12 ونص الي و12 ونص لك، زين؟ ايه. وين 25 هسه وين؟ بالبيت. بالبيت؟ ايه. زين هسه شلون انت تركب بلاش انت؟ لا. جبت ابن اختي. جبت تركبه ها؟ ايه. ايه وبعدين وين راح تروحون؟ هسه نكمل الالعاب ونروح على البيت. زين انت اليوم اول ثاني يوم من عايدت؟ ثاني يوم؟ ايه. عايدت شو اسمه خوالي وعمامي.